على بالكم خاوتنا، عمي تبون يقول لكم نحن مع شعب غزة ظالم أو مظلوم. أيا تخيل خاوتنا، هيا عمي تبون مؤخرا مشى لإيطاليا، مشى لإيطاليا يا خاوتنا، جدد واحد العقد حتى 2027 مع واحد الشركة تصنع الأسلحة. أتخيل هذيك الشركة اللي تصنع الأسلحة فاني تمول إسرائيل، تمول إسرائيل وتصنع الأسلحة لإسرائيل باش يحاربوا بهم الشعب تاع غزة. راكم فاهمين؟ هنا هذا الشعب الإيطالي خرج ضد هذه الشركة، خرج ضد هذه الشركة الإيطالية، خرج ضدها ودار مظاهرات وقال لك خصها ما تبيعش لإسرائيل. أي عندنا حنا عمي بني كلبون، عمي كذبون، راح جدد معاهم العقد عادي. الشي هذا عادي يا خاوتنا، جاه عادي. راكم شفتوا الكذاب هذا تاع عمي تبون، هذا الرخيص، هذا الجايح، للوقت اللي رانا نشوفه في الشعب الغزي يموت جوعا وليس بالسلاح. كون جا زعما هكا يتقتل بالسلاح وكذا نقولوا بالك هو راه يدافع على نفسه والإسرائيليون راهم يحاربوا فيهم. أما باش يموت جوعا ويروح هذا الرخيص تاع تبون يروح يعاود معاهم عقد، خويا هنايا هذا الشيء راه خطير. أيا كي تجو تهضروا على المغاربة خصكم تتوضاو، راكم فاهمين؟ خصكم تتوضاو يا الشعب الكراغيلة. كي تجي تهضر على المغربي خصك تتوضا ومن بعد تهضر على المغربي.